صباح الخير البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير واموركم كامل لاباس وصحتكم كامل بخير. انا ça va الحمد لله. أزول فلاكوت، ان شاء الله ça va يكوي السلامة. la vidéo اكتي دافوك بخير ويا خير. ان شاء الله صحة نكتوك تقارز ça va يكوي اللمث. donc البنات، اليوم راح نشارك معاكم هكذا روتين. عندي عرضة، donc كيفاش وجدت كامل، كيفاش فرقت كامل نهاري، واش درت كامل في la journée تاعي، كيفاش. Donc تشوفوا معايا كامل كلش في la vidéo. هنايا البنات، كي يكون عندنا، en tout cas ماشي حتى يكون عندنا ضيف ولا، بصح toujours الحاجة الاولى اللي نبداو بها la journée تاعنا هي نديرو كامل شغل. Donc هنايا كنت شريت هادو الغلافات تاع les couvre-chaises هادو. كنت شريتهم، شريت هكذا ستة واجدين. كنت حابة نخيطهم بصح ما عنديش الوقت، donc شريتهم هكذاك directement بلا ما نتعب روحي. Donc خيرت هذه la couleur جاية في ال gris، تتمشى مع كلش، parce que على بالكم الكراسة يتوسخوا rapidement، donc ما حبيتش نقعد ديما ننفضهم ولا، donc شريت لهم directement هادو الغطا هكدا يقعدوا propres. الا حبيت directement نحي هادوك الغلافات نغسلهم و ça y est. Donc حبيت نحي من طريقي كامل الشغل، نمسح، نسيق كامل الدار et tout هكذا باش تكون الدار كامل نقية، ومن بعد نروح directement للكوزينة نطيب واش يكتب. Donc لازم ما تقوليش زعما نطيب الأول ومن بعد نخلي شغل، بعد كي تكملي الطياب تعياي ومن بعد ما تقدريش ديري هداك الشغل. Donc هنايا en tout cas ما سيقتش، زعما ما رغويتش كامل الدنيا، غير هكذا بالنشاف جوزت النشاف كامل للدار. En tout cas كانت نقية، donc حبيت غير تبرق هكذا، هذا ما كان. Alors هنايا البنات، بعد ما كملت كامل شغلي، رحت directement للكوزينة. الحاجة اللي بديت بيها شويت هكذا فلفل مع الباذنجان، على بالي دارنا يحبوه. Donc هنايا البنات، بالنسبة للمنيو اللي طيبته، سييت نطيب كل حاجة شوية، سييت ننوع كامل نعمر الطابلة، سييت نطيب لهم كامل كل واحد واش يحب. كيما خويا على بالي بلي يحب طعام بالفول، بابا على بالي يحب الشوربة، donc سييت نطيب الحاجة اللي يحبوها. وأنايا bien sûr طيبت هكذا gâteau بال citron. خويا يموت على ال citron، donc قلت والله ما نخليها في خاطرو، parce que على بالي في دارنا ما كاش اللي راح يطيب له، اختي ما عندهاش كامل الوقت ويما ما تقدرش، donc قلت والله غير نطيبها له ماشي خسارة. Donc هنايا البنات راح ن partager معكم هاد الوصفة اللي بزاف بزاف هايلة. وتاني البنات، هاد الوصفة جبتها من راسي، خدمتها من راسي، donc جات grave grave هايلة. اللي حابة تستحفظ على الوصفه. Donc la pâte، عندي زوج حبيبات تاع البيض وزدت نص كاس تاع السكر، نص كاس تاع الزيت، و râpيت عليهم هكذا le zeste تاع ال citron ولا تشينا كيما حبيتي، وزدت عليه نص كاس تاع الحليب، حليب يكون عادي normal. نخلط كامل كلش في كلش ونزيد كاس ونص تاع الفرينة، هذا ما كان، ما تزيدي ما تنقصي. وزدت عليه un sachet تاع la levure chimique. Voilà، هنايا بعد ما وجدت l'appareil تاعي البنات، جبدت هذه السنيوه تاع le four الكبيره، حطيت عليها شوية زيت ورشيت عليها الفرينة وفرغت هذاك le mélange تاعي وخليتها تطيب في غرضها. En tout cas البنات، ما تخليوهاش بزاف في ال four parce que راهي خفيفه، donc تطيب لكم تمتم. وهنايا البنات، بالنسبة la crème au citron، عمرت هنايا قيس نص كاس تاع le jus citron، خلطت له شوية تاع تشينا هكذا باش ما تجينيش قاصحه، وزدت لها كاس غير ربع تاع السكر وزوج مغارف، 2.5 مغارف تاع la maïzena، وزدت عليها زوج صفار تاع البيض وخلطتهم كامل، حطيتهم فوق النار حتى عقدت لي هذيك la crème تاعي. هنايا حبيباتي، انايا toujours كي ندخل للكوزينه، كي نخدم شغل، نحب نجبد المواعن، donc ومن بعد نحصل فيهم. اما لا كيفاش درت؟ Toujours كي ندير حاجة ندير هكذا de côté باسينه نعمرها بالصابون، هكذا كي نحط حاجة نغسلها. Voilà، هنايا بعد ما طابت الكيكه تاعي، شوفوا كيفاش تحمرت، ومن بعد directement هكداك سخونة نحط عليها هذيك la crème au citron، ومن بعد en même temps هادوك le blanc d'œuf طلعته، حطيت له السكر ومن بعد زدت له فوق هذيك la crème، ومن بعد حطيته لل four حتى تحمر. واللي عنده chalumeau يحمروا غير بال chalumeau. هنايا البنات، اللي حابة تخرج لها la crème au citron كيما تاعي، تقدري كي تعقد لك هذيك la crème، انايا زدت لها شوية la crème chantilly، طلعتها وزدتها هذيك la crème تاعي. Voilà، بعد ما حمرت هذيك la meringue تاعي كيفاش جايت، ومن بعد نحيت لها كامل هذوك الاطراف باش كي نقطع القطع يجوني مفينين. Voilà، بعد ما قطعتها البنات هكذا des morceaux، شوفوا الله يبارك، هاد الوصفة حبيتها parce que تخرج لك بزاف quantité، سنيوه معمر الله يبارك، donc تشد لك. وهنايا بعد ما طيبت الكيكه تاعي، حطيتها في الفريجيدير هكذا باش تبرد، وجيت هنايا نوجد الشوربة تاعي. حطيت لها كامل les épices، حطيت لها الخضرة et tout، هذاك اللحم، وخليته de côté باش يتشرب لي كامل هذاك les épices، ومن بعد كي يلحق الوقت نشعلها ونطيبها. وهنا bien sûr بعد ما كملت كامل طياب ودارنا راهم لحقوا، بدلت قشي هادوك اللي طيبت بيهم كامل، لبست هذه la robe جاية simple هكذا باش نكون présentable، هذا ما كان. وبالنسبة للقهوة، حطيت كامل واش عندي، كنت طيبت déjà المسمن، راح نشاركه معكم في الفيديوهات الجاية، وتاني سربيت الحلوى، كانوا عندي حبات تاع الكاطو، وتاني هذاك الكاطو اللي طيبته. Voilà، حطيت كامل واش عندي. وانا يما حبيبتي toujours كي نروح عندها ولا تجي لعندي طيبت لي هكذا مثقبة، جات بزاف بنينه، نقولها يعطيها الصحة شقت روحها. وبالنسبة للمنيو البنات ما قدرتش نصور كامل، على بالكم ما حبيتش نحطهم ندير لهم احراج ولا، donc غير هكذا بالخفيه برك. en tout cas ال menu طيبت كامل واش نقدر عليه، طيبت لهم كامل الحاجات اللي يحبوها، طيبت شوربة، درت les hors-d'œuvre variés، درت طعام بالفول، درت les frites، من بعد جبنا اللحم، درنا اللحم مع المرقاز، درت الدرسه. en tout cas عمرت الطابله. voilà البنات، كي كملنا كامل العشاء قعدنا قصرنا، حكينا، كل واحد حكى واش عنده. voilà دوزنا وقت شباب مع la famille تاعي، جمعت العائلة. en tout cas c'est un plaisir، جوزنا وقت هايل. هذه هي la vidéo تاعي البنات، الا عجبتكم ما تنسونيش ب les j'aime وال partage ودخلوا لي تعاليق شابين. نقول لكم بزاف نحبكم، نتلاقاو في فيديوهات جداد مع روتينات جداد. bye bye. لا يا لك يا عادي. oui صوفي oui صوت معرضة oui. الحمد لله.